السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مرحبا بكم جميعا. عندما كنا نقول أن نظرية التطور تفتقر إلى دليل واحد يدعمها، وأنها نظرية ما زالت تكافح بقوة ضد البيانات الرصدية وضد النتائج الأحفورية، دائما ما كان يتهمنا المخالف أننا غير علميين، وأن النظرية تدرس في جامعات العالم. لكن سبحان الله، شهدنا في الأيام الماضية الفرحة التي اجتاحت دعاة النظرية عبر العالم بعد فوز بعض العلماء بجائزة نوبل في الكيمياء للعام 2018 على تجارب أجريت من حوالي ربع قرن تقريبا. لكن السؤال هنا، هل أثبتت هذه التجارب انتقال نوع من الكائنات الحية إلى نوع آخر، والذي هو أصل نظرية التطور؟ هل أثبتت هذه التجارب مفهوم ظهور الأنواع، الانتواع عبر التطور، أو حتى كان لها علاقة بهذا الموضوع من قريب أو بعيد؟ للأسف الإجابة في السؤالين وبلا خلاف هي لا. أمال فرحانين ليه؟ طيب، هل هذه التجارب أثبتت أن الطفرات المتعمدة يمكن أن تأتي ببروتين واحد وظيفي من مجموعة أحماض أمينية؟ للأسف أيضا الإجابة هي لا. طيب، ما هم دول الثلاث أسئلة بتوع نظرية التطور اللي لا عرفته ولا تعرفوا حد عارف يجاوب عليهم. إثبات ظهور نوع من خارج العائلة فاميلي عبر تطور، تفسير تجريبي لظهور الأنواع بالتطور، إحضار بروتين وظيفي متخصص من مجموعة أحماض أمينية، واللي هو المفروض يكون ألف باء تطور. لو مش عارفين نجيب بروتين واحد وظيفي من مجموعة أحماض أمينية بكل جامعاتنا وبكل علومنا، فلكم التعليق. هذه هي الثلاث أسئلة المتعلقة بنظرية التطور. الموضوع والله سهل. أتمنى في هذه الحلقة من دعاة نظرية التطور إنهم يشيلوا من دماغهم التصورات المسبقة المتعلقة بالنظرية، ودعونا نفكر سويا فيما وصلت إليه النظرية وإحنا في 2018. ولنتفق في البداية، طول ما انتم مش عارفين تجاوبوا على الثلاث أسئلة بتوع نظرية التطور، يبقى من المكر والكذب والتدليس إن حد يروج لنظرية التطور بين غير المتخصصين من شبابنا اعتمادا على تجارب لا تجيب عن سؤال واحد من هذه الأسئلة الثلاثة، صح؟ طيب، عن ماذا تتحدث هذه التجارب التي فازت بنوبل إذن؟ بتبسيط واختصار، نوبل في الكيمياء منحت هذا العام طبقا للموقع الرسمي لنوبل نتيجة أبحاث تتعلق بالانتفاع من طفرات إنزيمات كإنزيم السبتلسين. إنزيم السبتلسين موجود من البداية، لكن هذه التجارب جعلته أكثر كفاءة. إنزيم السبتلسين موجود من البداية، لكن هذه التجارب التي أجريت عليه والتطفير الذي حصل له جعله أكثر كفاءة في تفكيك بروتين الكيزين، وهذا طبقا للموقع الرسمي لنوبل. زي ما هو واضح قدامكم على الشاشة، الإنزيم زادت قوته بعد تركيز شديد للطفرات على شفرته الجينية. لكن في الجيل الأول من الطفرات السبتلسين هو سبتلسين، في الجيل الثاني أيضا السبتلسين هو سبتلسين، لكن أكثر كفاءة وقدرة على تفكيك الكيزين. في الجيل الثالث هو السبتلسين بس بكفاءة أكبر. نفس الإنزيم داخل نفس الميكروب، داخل نفس النوع، داخل نفس العائلة، لكن فقط ما حصلنا عليه هو مجرد تنوع في إطار نفس الإنزيم. هل هذه هي التجربة؟ نعم، هذه هي التجربة التي فازت بنوبل. والتجربة الثانية أيضا كانت في إطار زيادة قدرة بعض الأجسام المضادة أنتيبوديز، بحيث تصبح أكثر قدرة وكفاءة على الإمساك بالبروتين المستهدف. الجسم المضاد هو الجسم المضاد، نفس الأنتيبودي، لكن بنزود قدراته لا أكثر. شايفين الجيل الأول من الأجسام المضادة مش ماسك حلو في البروتين المستهدف، التارجت بروتين، لكن في الجيل الثاني القدرات بتتطور، وفي الجيل الثالث القدرات بتكون أعلى. هي دي التجارب التي فازت بنوبل في الكيمياء طبقا للموقع الرسمي لنوبل للعام 2018. كما يحدث في الهندسة الوراثية منذ عقود،
للأبقار والدجاج والذرة. الهندسة الوراثية وفرت أبقار أكثر في اللحم، ودجاج ألذ في الطعم، وذرة أغنى بالبروتين، لكن الماشية ظلت ماشية، والدجاج ظل دجاج، والذرة ظلت ذرة. ما جرى في التجربة التي حازت على نوبل هو شبيه بما يحدث في الهندسة الوراثية، لكن بتكديس تطفيري شديد متعمد، وهو ده الفرق بينها وبين الهندسة الوراثية. طفرات اتعملت بأعداد رهيبة على تتابع كودي محدد، تتابع تشفيري معين في خلية أحد الكائنات الحية، تتابع بيطلع إنزيم معين، تتابع بنعمل عليه طفرات وبعد كده بنطلعه وبنحطه في خلية حية أخرى، والنتيجة النهائية نفس الإنزيم لكن بكفاءة أكبر. وهنا المفاجأة، سبحان الله، هذا الإنزيم على الرغم من كفاءته التي ازدادت بالنسبة لاستخدامنا نحن له زي في الوقود الحيوي مثلا، إلا أن الطفرات جعلت الإنزيم في الجملة بالنسبة للكائن الحي أضعف وعمره أقصر مقارنة بالإنزيم الطبيعي. فهذه التجارب فقط مفيدة لاستخدامنا نحن لهذا الإنزيم، أما في الجملة فالإنزيم أصبح هشا فقيرا. والأعجب والأهم من كل ذلك أن هذه التجارب، تجارب تطفير الإنزيمات، ستمثل مشكلة كبرى لنظرية التطور كما سنوضح بعد قليل. لكن في البداية، كيف تحدث الطفرة في الإنزيم؟ كل إنزيم في الكائن الحي له شفرة خاصة به، له كود خاص به. الكود ده موجود في الجينوم بتاع الخلية، في الDNA بتاع الخلية. لما الكود ده بيتفك بيطلع الإنزيم. قد تحصل طفرة في هذا الكود، ميوتيشن، والطفرة على نوعين: طفرة حرفية، حرف من الشفرة يزيد ينقص يتغير، وطفرة تضاعفية، جزء من الجين يتضاعف. دي أنواع الطفرات. لكن الطفرات في الجملة ليس لها تأثير، التطفير غير مؤثر، وهذا لأسباب كثيرة. من أهمها أن الطفرة أول ما تحصل الجين نفسه يتوقف عن العمل، وبالتالي ينتهي أثرها. والسبب الثاني لعدم تأثير الطفرات هو معجزة التكرارية. التكرارية معناها أن الأنظمة الحيوية الحساسة في جسمك توجد شفرتها بأكثر من نسخة في أكثر من مكان داخل الجينوم الخاص بكل خلية من خلاياك، بحيث لو حصلت طفرة في مكان فباقي النسخ تؤدي الوظيفة بكفاءة. والكلام ده أنا شرحته في ورقة علمية بالتفصيل. بل المدهش أن هذه النسخ توجد بأكثر من لغة، أكثر من شكل تشفيري، وهذا يقصف أي أثر للطفرات، وهذا من معجزات الخلق. فالطفرات بتحصل وتأثيرها نادر جدا، وهي في الغالبية العظمى ضارة. حتى في التجارب التي حازت على نوبل الإنزيمات فقط كانت نافعة لاستخدامنا نحن لها. في التجربة التي حازوا بها على نوبل قام الفريق العلمي بأمر مدهش، وهو أنهم قلدوا نظرية التطور بشقيها. نظرية التطور تقوم على الانتخاب الطبيعي والطفرات، وده المفروض يؤدي طبقا للنظرية إلى ظهور الأنواع. الفريق العلمي قام بعمل طفرات في الكود الجيني لبعض الإنزيمات داخل بعض أنواع البكتيريا بسرعة شديدة وبضغط شديد. يعني الطفرات اللي كانت محتاجة 1,000,000 سنة عشان تحصل، هم تحت ضغط شديد للتطفير عملوها في شهور قليلة تحت مؤثرات خاصة، وبدأوا يعزلوا الطفرات النافعة لنا. وده معناه إنهم عملوا انتخاب صناعي للطفرات بدلا من الانتخاب الطبيعي اللي المفروض يحصل تلقائي. فهم طبقوا ركني النظرية في معمل، ركني النظرية في أنبوب اختبار. طبقوا الطفرات التي تحصل في ملايين السنين، وطبقوا الانتخاب الطبيعي. والآن نستمع إلى كلام الدكتورة سارة لينز، عضو لجنة نوبل للكيمياء للعام 2018، وهي بتتكلم بنفسها عن هذا الموضوع. Because what they have done is to really speed up the evolution. Because nature has had billions of years. But now you want the process to be possible in maybe a few weeks or a year or something in the laboratory.
بتقول احنا اختصرنا بلايين الأعوام من الطفرات في أسابيع قليلة أو شهور قليلة. الكلام ده لازم نتوقف عنده. كل هذا الضغط التطفيري بهذه الصورة المدهشة في هذه المعامل المتقدمة والتي أتاحت بلايين الأعوام من التطور، هل أنتجت كائنا واحدا جديدا؟ هل انتقل نوع من الميكروبات إلى نوع آخر؟ لا. هل ظهر بروتين واحد وظيفي عبر تطفير أحماض أمينية؟ لا. كل ما في الأمر كود نفس الإنزيم بعد بلايين الأعوام من التطفير أنتج نفس الإنزيم. إنزيم السبتيليسين بقي كما هو إنزيم السبتيليسين. الأجسام المضادة بقيت كما هي بعد بلايين الأعوام من التطور والانتخاب الطبيعي والطفرات. لو تفكرنا في هذا الموضوع بهدوء سنصل لنتيجة مدهشة، وهي أن نظرية التطور لا تملك جوابا على سؤال واحد من الأسئلة الثلاثة الكبرى. هذه التجارب تؤكد أن طفرات بلايين الأعوام لا تولد بروتينا واحدا وظيفيا جديدا فضلا عن أنواع جديدة. كل ما حصلنا عليه هو نفس الإنزيم ونفس الجسم المضاد. تمت أعمدة التطور، الانتخاب الطبيعي والطفرات لأول مرة تحت أعيننا، تحت رصدنا المباشر. نظرية التطور في معمل. هل حصلنا على ما سجله داروين في كتبه؟ هل حصلنا على حلم دعاة نظرية التطور؟ هل يستطيع العلماء بتطفير الأنواع الدقيقة لبلايين الأعوام أن يحصلوا على أنواع جديدة؟ هل حصلنا على بروتين واحد وظيفي من خارج الحوض الجيني للنوع؟ للأسف الإجابة في كل هذه الأسئلة وكالعادة لا. لكن السؤال الجوهري هنا، هل كان الفريق العلمي يأمل أصلا في الحصول على أنواع جديدة من الكائنات الحية بالتطفير المتعمد والانتخاب الطبيعي الذي يختصر ملايين الأعوام؟ أنا متأكد أنهم يعرفون حدود وقدرات الطفرات والانتخاب الطبيعي والتكيفات، يعرفون تماما حدود المايكرو ايفولوشن، يعرفون حدود هذه الأمور. فهناك شبه اتفاق علمي بين المختصين أن الطفرات والتكيفات لا تملك أي دليل معتبر لتفسير ظهور الأنواع. في اجتماع كبير اجتمع فيه حوالي 150 باحث من دعاة نظرية التطور في أحد المؤتمرات بجامعة شيكاغو لبحث آليات ظهور الأنواع. كان السؤال المحوري في هذا الاجتماع، هل طفرات الجراثيم زي التجارب بتاع السبتيليسين والجسم المضاد، هل هذه الطفرات والتكيفات تكفي لتفسير ظهور الأنواع؟ وكانت الإجابة الواضحة في الاجتماع هي لا. عالم الميكروبات بجامعة بريستول ألان لينتون كتب يقول: لا يوجد منشور علمي واحد يدعي تطور نوع من الكائنات الحية إلى نوع آخر، والميكروبات وهي الأجسام الأبسط من الكائنات الحية وهي مثالية لهذا النوع من الدراسات، فزمن الجيل الواحد منها حوالي نص ساعة. وخلال 150 عاما من انطلاق علم الميكروبات لم يسجل تطور نوع ميكروبي إلى نوع آخر نهائيا. الاستاف بيفضل هو ستاف، والستريبت بيفضل هو ستريبت، والميكوبلازما بتفضل هي ميكوبلازما بنفس نوعها وخصائصها وأعراضها. يقول ألان لينتون: ونظرا لانعدام الدليل على تطور الأنواع في هذه الأشكال الأبسط من الكائنات الحية، فلن يكون مستغربا فقدان الدليل في الكائنات متعددة الخلايا. وهذا كان نفس كلام عالمة الأحياء التطورية لين مارغوليس ودوريون سيجان. ذكروا في تقرير مستقل أننا لم نستطع حتى الساعة اقتفاء دليل واحد مباشر على ظهور أنواع جديدة، سواء في جزر الجالاباجوس البعيدة أو في المختبرات أو في الرسوبات المتكدسة. لا يزال الدليل الحاسم على التطور مفقودا. هذا الكلام تمت ترجمته علميا وتجريبيا في التجارب التي فازت بنوبل. فكل ما رصدناه في هذه التجارب كان مجرد متغيرات في إطار نفس الإنزيم لكن بصورة مختلفة من الكفاءة. فالحوض الجيني في التجربة التي فازت بنوبل على عمقها وعلى تنوعها، الحوض الجيني بقي في إطار نفس النوع، والإنزيم أيضا
بقي في إطار نفس الإنزيم. تم تكثيف الطفرات الجينية لأقصى درجة. تم عمل الانتخاب الطبيعي بصورة صناعية سريعة جدا. تم اختصار ملايين الأعوام في شهور قليلة. لم نحصل على نوع جديد ولا إنزيم واحد جديد. مشكلة ظهور الأنواع بقيت كما هي، ولذلك تعترف مجلة علم الأحياء النمائي في مقال لها اشترك فيه مجموعة من علماء الأحياء أن التغيرات في مجال الهندسة الوراثية والطفرات قد تؤدي إلى التكيف مع البيئة، لأن الحوض الجيني للنوع بيتيح تكيفات مختلفة طبقا للنظام الغذائي للكائن الحي وطبقا للبيئة المناخية التي يحيا فيها، وهذا كله يحصل ضمن إطار الحوض الجيني للنوع. لكن هذه التكيفات لم تؤدي إلى ظهور نوع آخر جديد، ويبدو أن أصل الأنواع مشكلة داروين تبقى كما هي بلا حل. ده كلام مجلة علم الأحياء النمائي. إن عجزنا عن رصد ظهور نوع آخر جديد من خارج العائلة فاميلي يعني أن قضية التطور برمتها خارج العلم التجريبي حتى الساعة، خارج العلم الرصدي. نظرية التطور قد تبدو مبهجة لأصحاب الأفكار المادية، لكنها تظل عصية على البرهنة عليها. إننا لا نعجز بكل علومنا عن خلق نوع جديد، ولا نعجز عن تفسير كيف يظهر نوع جديد، وإنما نعجز عن تخليق إنزيم واحد بسيط. لا نعجز عن هذا فقط، وإنما نعجز عن تخليق مجرد إنزيم واحد من مادة غير حية. ليس هذا أيضا فحسب، وإنما نعجز عن تخليق إنزيم جديد من كود جيني داخل خلية حية. تعترف مجلة البيولوجيا الجزيئية أن علومنا وطاقاتنا تعجز عن تطفير أحماض أمينية لتصبح بروتين وظيفي. نستمع الآن مرة أخرى لسارة لينس عضو لجنة نوبل للكيمياء، وهي تتكلم عن هذه المشكلة في فاعليات تسليم جائزة نوبل للكيمياء للعام 2018. It's still not possible with the knowledge-based methods today to design an enzyme from scratch. لا نستطيع بكل علومنا المعاصرة أن نخلق إنزيما من مادة غير حية. ده كلام لجنة نوبل للكيمياء في الأيام الماضية. لا نستطيع خلق إنزيم بسيط، وأدق الكائنات الحية به مئات الإنزيمات. فهل ما زال الملحد ينسب للطبيعة العشوائية الصدفوية العبثية إنشاء الإنزيمات والميكروبات والإنسان؟ بعد هذه التجارب المتخصصة إن رفض فرضية الصدفة بعد تراكم الأدلة على خطئها أصبح بالبداهة أكثر عقلانية من قبولها، لكنهم للأسف لا يريدون الاعتراف بذلك. أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون. فاكرين الملحد شريف أيهما لما طلع من سنتين وقال لك العلماء أوجدوا خلية حية من الصفر؟ أنا أخشى إن الملاحدة العرب لما يسمعوا اعترافات لجنة نوبل للكيمياء يقولوا لك أصل نوبل كلها خلقيين. وفي الأخير، هل هذه التجارب التي حازت على نوبل هل تعد ضمن إطار نظرية التطور؟ الإجابة بحسب تعريفك لنظرية التطور. فإذا كنت تنظر للتطور بنفس نظرة دعاة نظرية التطور العرب، دعاة النظرية العرب لا ينظرون إلى التطور إلا على أنه مسؤول عن ظهور الأنواع، ويستطيع تفسير كيف ظهرت الأنواع، ولديه القدرة على تخليق بروتين وظيفي من أحماض أمينية. لو كنت تنظر للتطور بهذه النظرة فحتما هذه التجارب التي حازت على نوبل لا علاقة لها بالتطور من قريب ولا بعيد. أما لو كنت تنظر للتطور بالصورة التي يدرس بها في جامعات العالم، والتي تشتمل على موضوع الطفرات والتكيفات والاستفادة من الطفرات، فحتما هذه التجربة بهذا التعريف هي ضمن نظرية التطور، لكنها لا تثبت قدرة التطور، ولكنها تثبت عجز التطور. التجربة أثبتت عجز التطور عن الإجابة على الأسئلة الثلاثة الرئيسية، بل إن هذه التجربة أجابت على الحجة القديمة
لدعاة نظرية التطور، حجة أن التطور يأخذ زمنا طويلا، بياخد ملايين السنين وبالتالي مش هنعرف نرصده. هذه التجربة أجابت عن هذه الحجة، فقد اختصرنا في معمل الأعوام المديدة في أشهر قليلة، والنتيجة بكلمة واحدة: فشل التطور في إجابة سؤال واحد من الأسئلة الثلاث الكبرى. نقطة أخيرة أحب أن ألفت النظر إليها، وهي أن العلمانيين العرب يعتبرون أن الغرب تجاوز فكرة الرجل والمرأة في البحث العلمي، فكرة الجندر، باعتبار أننا نحن فقط الذين ما زلنا نفكر في هذه الأمور، مع أن أول سؤال طرح على الفائزة بجائزة نوبل لهذا العام ما هو تصورها كامرأة، باعتبارها أول امرأة تفوز بالجائزة في أمريكا. And as long as we encourage everyone, doesn't matter the color, gender, everyone who wants to do science, we encourage them to do it. We're going to see Nobel Prizes coming from all these different groups. Women will be very successful. بتقول علينا أن نشجع الجميع على العلم بغض النظر عن اللون أو الجنس، فالسؤال أيضا عندهم حاضر، السؤال حاضر في الأذهان. والمدهش أن نوبل هذا العام للأدب تم إلغائها بسبب فضيحة تحرش داخل أكاديمية نوبل، دفعت بثلث أعضاء الأكاديمية للاستقالة. تلت أعضاء الأكاديمية استقالوا بعد فضيحة تحرش. للأسف لا دعاة التطور ولا دعاة العلمانية بيلحقوا يفرحوا. طيب هل هذه التجارب التي فازت بنوبل مفيدة للإنسانية زي ما بيصوروا؟ أنا بصراحة شايف غير كده خالص. نصف الجائزة ذهبت لفرانسيس أرنولد نتيجة تجاربها المتعلقة باستخدام الإنزيمات بكفاءة أكبر في تجارب الوقود الحيوي. زي ما بيقول الموقع الرسمي لنوبل، الإنزيمات التي قامت فرانسيس أرنولد بتطفيرها أصبح لهذه الإنزيمات قدرة أكبر في معالجات متعلقة بالوقود الحيوي. والوقود الحيوي عبارة عن إحراق المزارع العملاقة من الذرة والقمح وقصب السكر وتحويل السليلوز بتاعهم إلى إيثانول عشان نستخدمه بعد كده كوقود للسيارات. أكتر دولتين في العالم بيستخدموا النهاردة الوقود الحيوي هم البرازيل وأمريكا. 96% من الوقود الحيوي بيطلع من نبات الذرة. عندنا ملايين السيارات فيها وقود حيوي في أمريكا. عملية إحراق مزارع عملاقة كانت في الأصل تنتج أكل للناس، إحراق هذه المزارع وتحويلها إلى إيثانول ليصبح وقودا للسيارات، ده بيرفع سعر السلع الغذائية عالميا وبيهدد النظام البيئي وبيستهلك المياه العذبة ويزيد مشكلة الفقر. وعشان كده صحيفة الجارديان تصف الوقود الحيوي على أنه جريمة ضد الإنسانية. مئات الملايين من الأطنان من الغذاء عندما تحرق سنويا عشان تتحول لوقود سيارات، فالنتيجة هي زيادة معدلات الجوع عالميا، تدمير البيئة، ظهور المجاعات، والنتيجة النهائية موت مئات الآلاف من البشر. ده كلام الجارديان. للأسف نفعية المؤسسات الرأسمالية أفقدت نوبل بريقها. الخلاصة، وبعيدا عن هذا الموضوع الإنساني، فإن تجربة نوبل للكيمياء للعام 2018 هي تجربة فشل الطفرات والانتخاب الطبيعي في جواب السؤال الجوهري المتعلق بنظرية التطور: كيف ظهرت الأنواع؟ برهان آخر يثبت أن نظرية التطور تبقى مشكلة بلا حل. لا تنسوا مشاهدة المراجع في وصف الفيديو، وأوصيكم بكتابي 40 خطأ في نظرية التطور، الرابط بتاعه أيضا في وصف الفيديو. وأوصيكم بمتابعة سلسلة رحلة يقين للدكتور الفاضل إياد قنيبي حفظه الله. وأوصيكم جميعا بقراءة القرآن بتدبر. أشكركم على حسن الاستماع، جزاكم الله خيرا، والسلام عليكم. يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب.
ما قدروا الله حق قدره إن الله لقوي عزيز.